إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالمصارعة إلى مغفرة من الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أيها الإخوة المؤمنون، الشوق إلى الجنة والحنين إلى لقاء الله عز وجل ورؤية الباري جل جلاله من أسمى أمان المؤمنين الصادقين. فالشوق إلى الجنة دليل على الحب الإلهي، فمن كان مشتاقا إلى الله عز وجل اشتاق إلى دينه وإلى أحكامه، ومن كان منغمسا في حطام الدنيا ومفتونا بزخارفها وزينتها عصى الله عز وجل ونبذ أحكام الله عز وجل وراءه ظهريا. فالشوق إلى الله ليس دعوة يدعيها كل مدعي، والشوق إلى الله ليس شعارا ودثارا ولباسا يتزينه كل متزين. الشوق إلى الله هو منزلة عالية من العلم بالله وعظمته وكبريائه وجبروته. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من أحب لقاء الله عز وجل أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله عز وجل كره الله عز وجل لقاءه. أيها الإخوة المؤمنون، الشوق إلى لقاء الله عز وجل لا يتم إلا في الجنة، والجنة أمارة وعلامة لرحمة الله عز وجل، والجنة لها 8 أبواب، والجنة لها 100 درجة، وكل درجة ما بين السماء والأرض. إن ريح الجنة طيبة، وإن تراب الجنة المسك، وإن حصباء الجنة الدر والياقوت، وإن أنهار الجنة من عسل ومن خمر ومن ماء ومن لبن، وإن أشجار الجنة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. وفي الجنة خلود فلا موت، لا جوع ولا عطش ولا ظمأ ولا تعب. وأهل الجنة كلهم جرد مرد وشبرة متقاربون، طولهم 60 ذراعا. إنهم لا يتغوطون ولا ينطبقون ولا يفسقون، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأهل الجنة زوجاتهم الحور العين
أمثال ذلك من النعم التي أعد الله عز وجل لعباده المتقين. والأهم من كل ذلك وأكبر أن أهل الجنة ينالون رضوانا من الله عز وجل، وإنهم يرون إلى وجه الله عز وجل في الجنة. قال الله سبحانه وتعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، وزيادة هي رؤية الباري جل جلاله، ولا يرهق وجوههم قدر ولا ذلة، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. أيها الإخوة المؤمنون، كل نبي من الأنبياء إنه بشر قومه بالجنة وحذر قومه من النار، وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم بشيرا للعالمين، فإنه قدم التبشير على الإنذار، إنه قدم اليسر على العسر، إنه كلمته بشرى، بصمته بشرى، أمره بشرى، نهيه بشرى، حياته كلها رجاء وأمل وتفاؤل وحسن ظن بالله سبحانه وتعالى. إن الله سبحانه وتعالى أمر النبي صلى الله عليه وسلم بهذا فقال: فبشر عباد. فبشر النبي صلى الله عليه وسلم الناس جميعا بأن كل من قال كلمة لا إله إلا الله دخل الجنة. بشر النبي صلى الله عليه وسلم بعض الصحابة ولا سيما الخلفاء الراشدين فقال: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، والزبير في الجنة، وطلحة في الجنة، وأبو عبيدة في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعد في الجنة، وسعيد في الجنة. النبي صلى الله عليه وسلم بشر أهل بدر فقال في الحديث القدسي: اعملوا ما شئتم فإني قد غفرت لكم. النبي صلى الله عليه وآله وسلم بشر هذه الأمة المحمدية بالثناء والرفعة والتمكين في الأرض. هذا النبي الأعظم إنه بشر خاصة للمتوضئين بأن أبواب الجنة الثمانية تفتح للمتوضئين، وإنه بشر بأن الصلاة كفارة وطهارة للذنوب والسيئات والحل الوحيد للخروج من الأزمات. وبشر الذين يؤتون الزكاة بأن أموالهم تتطهر، وإن الشح والغل والحقد والحرص يخرج بسبب الزكاة. وبشر النبي صلى الله عليه وسلم بأن للصائم فرحتين: فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. وبشر النبي صلى الله عليه وسلم للحجاج بأنهم يولدون كيوم ولدتهم أمهاتهم. هكذا بشر النبي صلى الله عليه وسلم. وقد جاءت البشارات النبوية بلسان إبراهيم عليه الصلاة والسلام في المعراج: إن الجنة قيعان وإن غراسها سبحان الله والحمد لله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. وبشر كذلك بكنز من كنوز الجنة وهو لا حول ولا قوة إلا بالله. أيها الإخوة المؤمنون، فالمبشرون بالجنة هم المؤمنون الصادقون، المبشرون بالجنة هم المتقون، هم الذين يشتاقون إلى الجنة ويعيشون في أمنيات الجنة وفي أمان الجنة. وقد سمع الصحابة رضي الله عنهم هذه البشارات، فإنهم تنافسوا في حصول الجنة وفي نيل الجنة ونعيمها. هذا أبو الدحداح، لعلكم سمعتم قصته بأنه لما سمع قول الله عز وجل: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، هل يريد الله عز وجل منا القرض؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، فإنه تصدق ببستانه الذي يوجد فيه 600 نخلة. ولما سمعت هذا النبأ أم الدحداح قالت: ربح البيع يا أبا الدحداح، ربح البيع يا أبا الدحداح. هذا أنس بن النضر إنه لم يشهد غزوة بدر، فإنه قال: لو أشهدني الله عز وجل قتالا لأرين الله عز وجل ماذا أفعل، ليرين الله عز وجل ماذا أفعل. ثم إنه شهد غزوة أحد، فإنه رأى تقاعد المسلمين بعد الهزيمة، فقال: ماذا تصنعون؟ موتوا على ما مات عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني لأجد ريح الجنة من دون أحد. وهذا الصحابي الجليل
وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. لما سمع فقال بخ بخ، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لماذا تبغبغ؟ فقال إني أرجو أن أكون من أهلها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنت من أهل الجنة. ثم إنه أخرج بعض الثمرات من جعبة كنانته أو من جعبة سهامه، ثم إنه جعل يأكل، فقال لئن أنا حييت حتى آكل ثمراتي هذه إنها لحياة طويلة. ثم إنه رمى الثمرات وذهب إلى ساحة القتال وقاتل حتى قتل. هكذا الصحابة رضي الله عنهم سمعوا البشارات فطبقوها في حياتهم. قال الله سبحانه وتعالى من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. أيها الإخوة المؤمنون، هذه الحياة الدنيا إنها تشتمل على دنيوية وأخروية، والحياة الدنيا هي فانية وزائلة وقصيرة، وأما الحياة الآخرة فهي دائمة وخالدة وباقية، وإن الآخرة هي دار القرار، وإن الآخرة هي دار الجزاء. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ولن يدخل الجنة إلا النفس المطمئنة المؤمنة التقية النقية، ذلك لأن الله عز وجل يقول قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله، رحمة
رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى